السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. شباب وبنات، خلوكم معي دقائق لعل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بهذا الكلام. أهل العلم يذكرون أن من شروط التوبة الإقلاع عن الذنب والتخلص منه. شوي تركيز يا أخواني عشان نفهم جميعا ونستفيد وتتغير حياتنا للأفضل وما يلعب علينا الشيطان. أهل العلم ماذا يقولون؟ يقولون من شروط التوبة، يعني لا يمكن تقبل التوبة إلا بهذا الشرط من ضمن شروط، يعني لكن هذا الشرط ما هو؟ الإقلاع عن الذنب والتخلص منه. يعني لو كان إنسان مثلا في يده سيجارة ويدخن ويقول اللهم إني تائب إليك من هذه المعصية، من هذا الدخان، وهو يدخن، هل تقبل التوبة هكذا؟ لا، لابد أنك تترك الدخان وتقلع عنه فيتوب الله جل وعلا عليك إذا تبت. ماذا أريد أن أوصل؟ أنا أريد أن أوصل رسالة. اليوم كثير من الشباب والبنات يصورون مقاطع ويركبون عليها أغاني، زين، في أي برنامج من البرامج، لكن إذا صور بعضهم أو صور قهوة أو صور أيا كانت هذه الصورة والمشهد الذي يصوره، يركب على هذه الصورة صوتيات عنده هو فيها أغاني، فيها موسيقى، وأنتم تعرفون حرمة هذا. فإذا ذكرت بعضهم قال لك خلاص إن شاء الله بإذن الله خلاص ما راح أنزلها وعسى الله يتوب علينا. من شروط التوبة أن تدخل الآن على الصوتيات وتحذفها، ما تخليها عندك في الجوال وتقول خلاص أنا تايب لله سبحانه وتعالى، أنا تايب لله سبحانه. لا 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 لا، من شروط التوبة التخلص من هذه المعصية. خلاص أنا عندي موسيقى في جوالي حافظها، في يوم من الأيام راح ترجع لها، لكن كيف أتخلص، كيف أتوب إلى الله جل وعلا منها؟ أدخل عليها وأحذفها. فيا أخواني، أنتم الآن إذا صورتوا نزلوا مقاطع غير المقاطع الغنائية. أما المقاطع الغنائية التي في جوالكم، الصوتيات التي تركبونها على المقطع الفيديو، فلا يقبل الله جل وعلا توبتكم حتى تدخلوا الآن على هذه الصوتيات وتحذفوها واحدا واحدا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلصنا وإياكم من الحرام، قليله وكثيره، صغيره وكبيره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أسأله جل وعلا أن يغفر لنا وإياكم ذنوبنا وأن يتوب علينا، إنه سميع مجيب.